السلام عليكم، مرحبا بكم. على بالي طولت عليكم. في هذا الفيديو صورنا حلقة تهريب الأسلحة، فيا أخي العزيز أطلب منك مشاهدة الفيديو إلى الأخير. السيرفر اللي صورنا فيه راه في الوصف. مرحبا بكم كاع، واللي يدخل من عندي عنده زوج الواطا VIP. جديد على القناة لا تنسى أن تعمل like و subscribe. مشاهدة ممتعة للجميع، enjoy. اوه نطلعو نوصلو السلعة دروك صاحبي. هذه هي، نطلعو نوصلو السلعة. ليفون هنا G-Classe راهي، les agents راهم لهيه. ان شاء الله نكونوا قادرين بها كيما الاخر. نور الدين راه يا خويا، الاخر agent تاعنا راه مريض كيما قلت لك، ياخذ السلعة. رانا ثلاثة. واش ال boss، ça va؟ الحمد لله كوبوس. زيد فهموا تاع اونك راني ناسي حاجة. المهم احنا بمختصر المفيد غادي نروحو نوصلو سلعة لوحدين لواحد العصابة. احنا رانا مافيا وما كاش اللي يقدرنا في هذه المدينة، ما كان لا بوليس لا اساسي لا بياري، ما كاش اللي يقدرنا. احنا هما ال top في المدينة. سما وجدوا لنا رواحكم و طلعوا في الواطو باش المهم نكملوا واش وين كنا. طلعت شوتا agent CCP deux طلع في الاخر G-Classe، ونتايا كوبوس روح معايا في الفان هيرو. اسمع كوبوس، هو تشوف لنا المالا اذا مبلعه ولا محلوله. اللي عندك نشوف. مبلعه. وين بلع boss؟ قول لي روح يتأسي لنا برك. روح روح قدامنا agent، روح قدامنا شوف لنا اذا بوليس كاين ولا. فوت فوت. اجعل ربي ما تلقاش دولة برك في الطريق. ان شاء الله. Boss، يا boss. Oui oui. هاد ال mission ان شاء الله دراهم يا خو. Boss، ونشرو ب la base كبيرة على هادي. يا normal تقول لي خو، normal عادي تا خويا. يا boss اني تاع اونكا يا خو، انا قريب نوصلو ان شاء الله، ما نصيبوش les barrages ان شاء الله. ما اصبر ما تقوليش barrage، راك تشوفو. Oui oui oui، اني نشوف اني نشوف. اوه. كوف روحك وما تخافش، كوف روحك وما تخافش. G-Classe قدامنا، اسمح لي نشدو منك. مريقلة مريقلة. زيد هنا، طعنا هنا شوي. معيز دايرنا مواطن هنايا هنا. صحيح صحيح. خويا وثائق السيارة، بطاقة التعريف الوطنية. OK اصبر شو. OK اصبر شو. كواغط طوموبيل باش نفرقك مواطن. اعطيك وثائق السيارة مواطن. OK OK اصبر، راهم تحت الكار، اصبر شو نجبدهم. ايوا اعطيهم لي تشو كوبوس حداك. ايوا. هاك هاك. هاك هاك شوف هاك. Oui oui chef، تشوف الوثائق. اصبر نشوف. Oui oui chef، تشوف الوثائق. ايه راني نشوف شوف. وبطاقة التعريف. OK اصبر شو. ايوا هاك فاتك. يا سلمي. هيا معليش فتشوا السيارة. فتش السيارة. فتش السيارة. ايه فتشوها. قد العالم في وجاههم direct مثال. ضربت لك. اسمع، جري مورانا، normalement يجي يجري مورانا. روح روح اهرب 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 اهرب، روح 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 روح. روح روح ندراهم. دور دور مليك دور منا. ودرناهم، فاتوا من هنا فاتوا من هنا ودرناهم. روح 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 روح، قول له يروح قول له يروح. روح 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 روح. دخل هادي الدخلة، دخل هادي الدخلة، دخل هادي الدخلة. لا لا. غير هنا، غير هنا. هكا روح روح. هم شوف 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 شوف، فحت فحت. يا خويا les agents الله يسهل عليهم، انا ما نحوش نفهم، انا مهم السلعة نهرب. اسمع، ماشي نقولك حاجة بين قوسين بوس. قول قول قول، هدر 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 هدر. راني مسحور، راني مسحور، خلاص خلاص، روح روح روح، à droite، قلع قلع. نضيعوهم نضيعوهم ان شاء الله نضيعوهم. كنت مسحور فهمت، كان عيني دخلت لها الاخر، دخلت لها تخشى فهمت. ايه فهمتك فهمتك فهمتك، اصبر شوي خلينا نكونسونطريو مع كمل قباله، كمل قباله. اي اي او تقلب او تقلب. ويدي الله يسهل، انا عاوز نفهم نسلك من حياتي وانا نحوس على les agents انا. تقلب صاحبنا هكا جيت البياري normalement الاخر تاع البياري. هاو راه مورانا، هاو مورانا. المهم حنا رانا سلكنا، صبرت ندورو منه. روح à droite، روح à droite، à droite، روح à droite، وروح هكا من جهة، وروح روح بومبا، روح بومبا، جيب لي بير l'essence قالب قطرة. اي تبان لي نتماسكاو، عندي واحد الدار نتماسكاو فيها وبعدين نكملو نروحو نكملو عند نوصلو السلعة. ما يقلبوش. كي تماسكاو نشوف لوخر هاد الحاجة. هايلي انزل انزل انزل، ترفتش ما ترفتش، روح روح عند، روح روح، ادخل الدار، ادخل الدار. ادخل ادخل ادخل. oui كوبوس، غادي نعيط للجماعة تاع اللي قلنا وصلوا لهم السلعة ونقول لهم رانا جايين مريقلة، يرسلوا لي le point تاعهم. مريقلة مريقلة boss. OK. السلام عليكم. عليكم السلام. السلعة تاعكم راهي واجدة، جيبها لكم. جيبها لي، نبعث لك ال point، جيبها لي هنا البلاصة. ça y est، ارسل لي localisation تاعك وراك راني نجيك. ça y est. صح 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 ريك. اصبر شو نطلعو دوك يرسل لي localisation تاعه. ديرو السبتو. ايوا ايوا راهي وصلتني. اصبر شو GPS، اصبر اصبر يدي صاي وصلتني. ايوا وصلتني localisation تاع البلاصة. سمعتني كوبوس؟ ايوا كوبوس، هذه هي وقيلة البلاصة، هاتشو نهودو منو. ايه بلاصة شابة الله يبارك. ها ايوا هادو هما، هادو. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. oui السلعة واجدة ولا لا؟ السلعة تاعك بالكشيف باش جبناها، على بالك لحقونا الدولة صراونا les problèmes. المهم السلعة راهي في المالا والدراهم تا واجدين. دراهم في المالا شدات خويا. يا اخي السلعة في ليبيا ما كان حتى حاجة ناقصه، ما طاحت لك حتى حاجة. لا لا، خسارة عليك صاحبي، انت شوف لنا لا الدراهم راهم واجدين ولا لا. واجدين، هز المرسيدس وروح صاحبي بلا ما تحسب. هي صايب ريقلة، سما انت انا نهز المرسيدس وانت هز الفان، صايب ريقلة. ايوا صح، ايوا يقول المرسيدس. اي الدراهم راهم في المال ياك؟ هم في المال تاع المرسيدس. صحيح، الله يحفظك. les agents ركبوا معايا. اطلع اطلع agent كوبوس. ايوا هاكا راهي سلعة، كملنا معها. ايوا طلعوا دروك للدار، فاهمين دراهم. agent رسلته قالي نروح l'API وفاهمين. طلعوا لدارنا، ان شاء الله الدولة ما تلقاش الطريق. وصل علي مرسيدس حبة نيشان صاحبي تخلع. المهم l'équipe رانا وصلنا للحلقة الأولى من هذه السلسلة. متنساوش ديروا لنا j'aime، abonner، رابط السيرفر راح تلقاوه في الوصف. المهم ان شاء الله كانت مشاهدة ممتعة لكم، وتعبنا بزاف باش صورنا هذه الحلقة، و l'équipe تغاولنا على هذا الفيديو، تغاول لازم تتغاو كاع شي كاين باش الفيديو يطلع maximum وحنا نتحفزو وندير لكم les scénarios غير قوة اللي اكثر من هكا. و l'équipe هيا enjoy. DJ Tarek in the mix.